السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ما تنساونيش عافاكم بواحد اللايك بحال ديما، وبارطاجيو مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم، وواحد الكومونتير اللي يكون مشجع باش هكا نكثروا من الفيديوهات ديالنا. كما كشفتوا الحباب ديالنا من خلال لا مينياتور نتاع لا فيديو والعنوان. الحمد لله يسرى المرضية اللي هي عروسة كبيسو يسرى جاتها الولادة مبكرة ونقلوها على وجه السرعة للمصحة، وولدت المولود ديالها اللي هو ذكر. نباركوا لها جميعا وندعيو معاها ان شاء الله توقف بخير وعلى خير، والحمد لله على سلامتها، والحمد لله على الفكاكه ديالها. ونطلبوا الله المولود اللي تزاد قبل الوقت ديالو، يا ربي يا ربي بجاهك يا عظيم تعطيه واحد الصحيحه وتخليه لميمته وتخليه حتى للاب ديالو، واخا كيف كنقولوا راه ما داروا فيها ما يصلح. حق الله العظيم الى انا بكيت ملي شفت يسرى مسكينه، لا جهد لا زوج معاها، لا واخا يعني خواتاتها، واخا الوالدين ديالها، واخا الاصدقاء ديالها، ولكن ماشي بحال الزوج يكون معاك بالاخص في الولاده الاولى. حق الله العظيم الا من شفت الفيديو بقات فيا بزاف. الله يعوضها ان شاء الله يا رب العالمين، الله يعوضها في حياتها وتكون ايامها الجايه كلها افراح ومسرات. الله يعوضها بالخير. وإلا كانوا في العشرة وكانوا في مزيد من الخير بيناتهم هي وداك السيد، الله يجمعهم. ما كانوش في الخير الله يجيب لها هي ان شاء الله ولد الناس، والله الله يعوضها ان شاء الله في الايام اللي عاشها مسكينه بواحد الحسره وبواحد القهره. مسكينه صراحه تعذبت بزاف، يعني نورمالمون انها تكون فرحانه بوليدها، حيت تعذبات وتكرفصات. صراحه شفت الفيديو ديال العمليه بالتفاصيل قبل ما يحذفوا او لا يغطيو الفتيح، حيت كانوا مفتونين. الله يحسن العون، خواتاتها كانوا مفتونين. نورمالمون هاد الحاله نتاع الولاده خاصهم يقسموها، يعني الفلوق تاع الولاده، حيت عند الناس كانوا كينبهوهم في لي كومونتير، القنوات كانوا يهضروا معاهم يقولوا لهم خاصكم ولكن بالفتنه. يعني الله يحسن العوان، واختهم يعني ما بين ديهم لا طونسيون طلع لها، الوليد في الكرش ديالها يعلم به الله. مهم انا شفت الفيديو الاول قبل ما يمحيوه ويغطيو العمليه، يعني شفتها بالتفاصيل. الطبيب كيفتح الله ياخذ حقها، مسكينه كتبكي من القهره ومن الحقره، حيت هاد اللحظه كتبغي تعيشيها وتفرحي لها مع الزوج ديالك. بالخصوص هي الولاده الاولى ديالها، ولكن مسكينه طاحت في رجل غير مناسب صراحه. نطلبوا لها ربي يشافي لها الرضيع ديالها ويخليه لها وتشوفوا ان شاء الله كما بغات، ويعوض لها ان شاء الله الخير. والله يعوض لها هاد الايام اللي مسكينه عشتها بواحد الالم وبواحد البكاء وبواحد الفقصه، لان كانت مسكينه ملي كدير الفيديوهات كانت كتبان فقوسه صراحه، كتبان يعني مديومه. ونطلبوا لها الله الخير من القدام. والسؤال المطروح اللي ترى الانتباه ديالي هو علاش كبيسو جاب معاه الصحافه. انا بغيت نفهم هذه القضيه، علاش جاب السيد الصحافه معاه؟ الوجه على من يحشمو راه ما كاينش صراحه والو. انا ري بحال هادو عمري ما شفت شي بنادم بحال هاد الناس في حياتي. واش البنت عاده والده وانت جاي كتدد فيها؟ هي مسكينه مريضه، الولد فيه خطر، نقلوه من مصحه الى مصحه الولد ديالكم، وكون خارج مع الصحافه كتهدد فيها وتهدد في الناس اللي معاها. او
بزاف هادشي، وراه بزاف هذا، راك انت راك طغيت نتايا. هذا راه يسرى لو وقع لها شي حاجه صراحه ولا الولد خاصهم يتابعوك حيت انت سبابهم. البنت باش تفقست راه انت السبب ديالها. ما تقولش الناس صح ان تقول القنوات راهم هما اللي فقسوها، لا، نتايا اللي خرجت، انت اللي خرجت للعلن، انت الاول اللي خرجت للعلن كتعاير في البنت وكتضربوا لها في الشرف ديالها. راجعوا الفيديوهات ديالكم وراجعوا اللايفات ديالكم. شكون اللي كيبغي؟ انت كتبغي دركي على بنتك ولا تبغي على اختك ولا تبغي على مرتك يعايروا لها في الشرف ديالها؟ لا، مسكينه ملي طاح لها هذيك الوليد في الكرش وهي في الاعصاب وهي في الفقصه وهي في القهره وهي في البكا. من صرا لها داك المشكله نتاع المرض ديالها قلت راها دارت فيلم راها. اذا شكون السبب هنايا في داك المولود اللي في هذه الحاله؟ من غيركم. الله ياخذ فيكم الحق، ما خليتو السيده تحمل في خاطرها، ودابا جاي كتهدد. راه حتى واحد ماشي على العافيه. ها انت سمع لي على الاخ كبيس، راه حتى واحد ماشي على العافيه قدكم نتوما نهار الاول اللي خرجتوا بالمشكل وطرحتوه في اليوتيوب وخرجتوا الخنز ديالكم وخرجتوا الغسيل ديالكم للعلن. لا ما تقولش انا راني نقول للمتتبعين ديالنا باللي راه خرجت. انت قلت خرجت، ولكن كنت كتضربوا لها في الشرف ديالها وكتمعنيوا عليها وتقولوا لها معاقه وتقولها عايرتوها وبزاف الحوايج اللي قلتوا عليها. او دابا كترد اللومه على القنوات ما عايروهاش. انت اللي كنت كتعاير العروسه ديالك، واليوم درك كتقول الطليقه ديال الابن. مازال ما الطليقه ديال الابن ديالك، واش انت هي كتحرم وانت هي كتحلل في القانون ولا شنو؟ نتوما نهار الاول خرجتوا المشكل وحلفتوا عليها ما ترجعتش. الله ياخذ فيكم الحق. يسرى قهرتوها، عايرتوها، ما خليتو فيها ما يقولوا الناس، وفقستوها وشوهتوها. يعني ما تردوش العيب في القنوات. نتوما هما السبب في هاد المشاكل كامله، نتوما هما السبب. باش انك ترد اللومه للمتابعين وترد اللومه اصحاب لي كومونتير، لا نهائيا. ونتمنى ان شاء الله اليسرى تنوض بسلام هي والابن ديالها ان شاء الله.